السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم. إذا اليوم سنقوم بتصحيح الامتحان الوطني للبكالوريا لخيار شعبة العلوم التجريبية، وكذلك مسلك العلوم الفيزيائية، وكذلك مسلك العلوم الزراعية. إذا اليوم سنتحدث حول موضوع أو سنقوم بتصحيح التمرين الأول الذي يتعلق بالهندسة الفضائية. لأن التمرين الأول كيتعلق لنا بالهندسة الفضائية. الهندسة الفضائية. إذا غنشوفو التمرين الأول. إذا هاد التمرين الأول كيقولنا بأن في الهندسة الفضائية عندنا التمرين الأول. إذا في الفضاء المنسوب إلى معلم متهامد ومنظم OIJK عندنا النقاط A إحداثيات ديالها 0 1 1، وعندنا النقطة B اللي الإحداثيات ديالها 1 2 0، وعندنا النقطة C الإحداثيات ديالها -1 1 2. والسؤال ديالنا قالنا بين أن AB المتجهة AB جداء ديال المتجهة ABSC كيساوي لنا I زائد K. هذا خصنا نبينوه. إذا كما أول شيء لابد لنا من أول حاجة خصنا نصوبوها، وهي أننا نبحثو على المتجهة AB وكذلك المتجهة AC. إذا المتجهة AB كما كنعرفو دائما ناخدو B اللي هي 1 ناقص A 0، عندنا 2 ناقص 1، وعندنا 0 ناقص 1. إذا هذه هي AB، تعطينا AB المتجهة AB كتعطينا 1 ناقص 0 هو 1، و2 ناقص 1 1، وناقص 1. إذا هذه AB. الآن غادي نحدو AC، غتعطينا AC عندنا C ناقص 1 ناقص 0، 1 ناقص 1، و2 ناقص 1، وغتعطينا AC متجهة AC غتعطينا 1 ناقص 1، وهنا 1 ناقص 1 هي 0، 2 ناقص 1 1، وهذه هي AC. والآن غادي نديرو الجداء ديال AB AC. يعني الجداء اللي غادي نديرو ديال AB AC يعني هو جداء المتجهين. دائما كنديرو واحد الطريقة بحال هكا كتجينا ساهلة كنديروها بالرقم. إذا عندنا هنا عندنا 1، ناخدو ديال AB هنا نكتبوهم هنا، وناخدو ديال AC من الطرف الآخر. عندنا 1 1 ناقص 1، وعندنا AC ناقص 1 0 1، وعندنا هذه هي I متجهة I، وهذه المتجهة J، وعندنا هذه هي المتجهة K. الآن باش غادي نحدو هاد الجداء المتجهين غناخدو AB في الاتجاه المتجه ديال AC كتساوي لنا، غناخدو المرة الأولى ناخدو هادي ديال I اللي الفوق جوج الأولى، وموراها ناخدو الأولى والأخيرة، وفي الأخير عاوتاني ناخدو جوج الأخيرة. إذا غناخدو مثلا الأولى ديال I. alors عندنا هنا 1 ناقص 1 هو 1 ناقص 1، وغناخدو 1 0. إذا هنا باش بدينا. إذا هذه هي I، خدينا 1 وناقص 1، خلينا هاد الوسطانية قلنا نحيدوها، وال0 1. إذا 1 0 ناقص 1 1، 1 0 ناقص 1 1، دينا من الأخير. إذا 1 حيدنا هاد جوج، 1 0 ناقص 1 1، ها I عاوتاني ناقص، عاوتاني نمشيو لل J، هذه هي ال J. إذا غناخدو 1 ناقص 1، 1 ناقص 1، وهنا ناخدو واحد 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 واحد. هذه هي G متجهة G، ثم ناقص من ناقص وزائد يعطينا واحد واحد مع ناقص واحد zéro، وهذه هي K. إذا عندنا هنا I، إذا I عندي تعطينا واحد واحد هي I واحد I، وهذه في zéro هي zéro، زائد واحد في واحد هي واحد، وهنا واحد في واحد هي ناقص مع ناقص، إذا تعطينا ناقص ناقص zéro j زائد واحد zéro zéro واحد واحد هي ناقص واحد مع الناقص هي واحد K. إذا هنا غادي تعطينا كتساوي لنا، إذا zéro fois j هو zéro، وكتساوي لنا واحد في I هي I زائد K، اتجاه I زائد K. الآن نمر إلى السؤال الموالي والسؤال باء. إذا السؤال باء يقول لدينا، إذا السؤال باء، نشوف السؤال باء. السؤال باء يقول استنتج أن x زائد z moins un ناقص واحد كتساوي لنا zéro، هي معادلة ديكارتية للمستوى ABC. باش نعرفوها واش معادلة ديكارتية مستوى ABC. إذا شنو لدينا؟ إذا لدينا الجداء ديال المتجهي ديال AB AC، لقيناه كيساوي لنا واحد zéro واحد، إذا واحد zéro واحد. إذا هي المتجهة المنظمية للمستوى ABC. إذا المعادلة تكتبنا على الشكل التالي. إذا المعادلة تكتب على الشكل التالي. إذا غادي نديرو مستوى ABC هي x زائد z زائد d كتساوي لنا zéro. إذا غناخدو واحد النقطة من ABC، ناخدو النقطة مثلا A كتنتمي لنا ل ABC، المستوى ABC، وغادي نعوضو النقطة A. إذا النقطة A عندنا النقطة A نقطة A، إذا النقطة A عندنا هي zéro واحد واحد. إذا غنعوضوها هنايا في هاد المعادلة. إذا x عندنا هنا واحد زائد z واحد زائد d اللي هي كنبحثو عليها كتساوي لنا zéro. إذا هنا عندنا zéro zéro، ال x عندنا هنا zéro. إذا zéro زائد واحد اللي هي z زائد d اللي ما عندناش كتساوي لنا zéro. إذا غنحولو هادي واحد نديوها للطرف الآخر، إذا d غتساوي لنا ناقص واحد. ومنه فإن x زائد z ناقص واحد كتساوي لنا zéro اللي هي مستوى المعادلة الديكارتية ديال ABC. الآن نمر إلى السؤال الموالي والسؤال الثالث يقول، أو السؤال الثاني عفوا. إذا السؤال الثاني يقول لتكون S الفلكة التي مركزها أوميغا واحد واحد جوج. إذا هذه فلكة S مركزها واحد واحد جوج وشعاعها عندنا R كيساوي لنا جذر اثنان. إذا حدد المعادلة الفلكة S. إذا نحددو المعادلة ديال الفلكة S. إذا شنو كنعرفو حنا المعادلة؟ إذا عندنا هنايا عندنا الأوميغا، عندنا ديال المركز ديال الأوميغا ديال المعادلة ديال الفلكة S، وعندنا الشعاع ديالها. إذا S معادلة ديال BK اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا x ناقص واحد الكل أس اثنان، وهاد واحد هادي أس اثنان، زائد y ناقص واحد الكل أس اثنان، زائد z ناقص اثنان الكل أس اثنان. كتساوي لنا شنو؟ كتساوي لنا الشعاع أس اثنان، يعني جذر جوج أس اثنان. إذا نحدو الآن هذه شنو غتعطينا؟ غتعطينا هذه المعادلة. إذا عندنا هنايا x أس اثنان ناقص جوج x، واحد هي جوج x، زائد واحد زائد y أس اثنان ناقص جوج، عندنا جوج y زائد واحد، زائد عندنا هنا زائد z أس اثنان ناقص ربعة z زائد ربعة، كتساوي لنا هذه جوج جوج كتمشي لنا كتبقى لنا جوج. إذا قلنا x أس اثنان ناقص جوج x زائد واحد زائد y أس اثنان ناقص جوج y زائد واحد زائد z أس اثنان ناقص ربعة z زائد ربعة كتساوي لنا جوج. الآن غادي نحاولو أننا نردو فيهم ال x بوحدهم لهنا والآخرين في الطرف الآخر. إذا S غتساوي لنا x أس اثنان زائد y أس اثنان زائد z أس اثنان ناقص جوج x ناقص جوج y ناقص ربعة z، وهذه عندنا ربعة. إذا شنو غادي تولي لنا؟ وعندنا هنا واحد، ها واحد، وعندنا واحد هي جوج، جوج هادشي مع جوج غتبقى لنا هنا أربعة كتساوي لنا صفر، حيت جوج غنجيبوها لهاد الطرف. عندنا هنا واحد وواحد هي جوج وربعة هي ستة، غنقصو من هاد جوج غتبقى لنا هنا ربعة. السؤال الثالث لدينا: بين أن مستوى ABC مماس للفلكة. إذا نبينو أن المستوى ABC هو مماس للفلكة S، ولكن هاد المماس ديال الفلكة S في واحد النقطة، في النقطة A. إذا هو المماس. إذا نبين أن المستوى ABC مماس للفلكة S في النقطة A. إذا باش غادي نبينوها شنو خاصنا نعرفو؟ خاصنا نعرفو هاد المسافة D كتساوي لنا أوميغا ديال المستوى ABC. إذا غادي نعرفوها. إذا شنو كيساوي لنا المسافة بين الفلكة والمستوى؟ إذا المسافة كتساوي لنا ما بين الفلكة والمستوى، يعني كتساوي لنا x ديال أوميغا زائد z ديال أوميغا ناقص واحد. أشنو كتساوي لنا هادي؟ على المنظمية ديال الجزء المتجه ديال AB AC. إذا شنو يساوي لنا؟ عندنا هنا الفوق عندنا هنا واحد x، عندنا x ديال أوميغا عندنا هي واحد زائد هادي جوج ناقص واحد. إذا شنو تساوي لنا على هادي؟ نحسبو لها المنظمية، عندنا هي هادي واحد أس اثنان زائد zéro أس اثنان زائد واحد أس اثنان، يعني هي هنا عندنا واحد زائد zéro زائد واحد اللي هي جوج. إذا هنا عندنا جذر جوج، إذا عندنا جذر جوج، وهنا عندنا واحد زائد جوج هي ثلاثة ناقص واحد هي جوج. إذا هنا جذر جوج كتساوي لنا هي جذر جوج هي R. إذا هو الشعاع اللي كيساوي لنا R. إذا بما أن هاد D المستوى ديال المسافة ما بين الفلكة والمستوى كتساوي لنا ABC، كتساوي لنا هي الشعاع لقيناه كيساوي لنا D، يعني جذر جوج كيساوي لنا الشعاع هنا، فإن ABC مالو؟ إن ABC مماس للفلكة S. إذا هو مماس للفلكة S. والآن غنتأكدو واش في النقطة A. إذا باش نعرفو بأنه مماس في النقطة A، إذا لدينا شنو عندنا؟ لدينا oméga A. إذا عندنا oméga A هي إذا حطينا عندنا هنا النقطة A. هي عندنا 0 1 1، وعندنا اوميغا عندها 1 1 2. اذا نحدو، اذا عندنا هنا هي 0 1 1، وهذه 1 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2. اذا هنا تعطينا، اذا اوميغا تعطينا ديال النقطة ديال المتجهة A، اذا ناقص 1، 1 ناقص 1 0، و1 ناقص 1 ناقص 2 هي ناقص 1. اذا عندنا oméga A كتساوي لنا المسافة ديال oméga A، يعني كتساوي لنا الجذر ديال 1 زائد الجذر ديال 1 زائد 1 اللي هو كيساوي لنا جذر 2، وهي اللي قلنا كتساوي لنا الشعاع. وبالتالي إذا كانت كتساوي لنا الشعاع، إذا ولدينا، إذا هنا عندنا A كتنتمي لنا إلى ABC، يعني مستوى ABC. إذا A نقطة التماس هي واحد النقطة ديال التماس. إذا A هي نقطة التماس S، يعني الفلكة S والمستوى ABC. إذا نمر الآن السؤال الرابع. إذا نعتبر المستقيم دلتا، إذا نعتبر المستقيم دلتا، إذا كنعتبرو المستقيم دلتا المار من النقطة C، المار من النقطة C، إذا واحد النقطة C وعمودي على المستوى ABC. إذا هو عمودي على ABC وكيمرنا من النقطة C. إذا السؤال ديالنا قالك حدد تمثيل بارامتري، حدد تمثيلا بارامتريا يعني للمستقيم، لهذا المستقيم دلتا، يعني نحدو تمثيل بارامتري هذا المستقيم دلتا. إذا بما أن هذا المستقيم دلتا عمودي على هذا المستوى ABC، فإن الجداء ديال AB المتجهة AB AC، في الجداء ديال هذا غادي يكون منظمي، فهي منظمية، الجداء منظمي للمستوى ABC اللي موجهة للمستوى أو المستقيم دلتا، موجهة للمستقيم دلتا. ودلتا مال دلتا، ودلتا كينتمي لهاد النقطة C، هاد النقطة C تنتمي إلى المستقيم دلتا. إذا لا كان عندنا هادشي هذا، فحنا عندنا إذا دلتا التمثيل البارامتري ديال دلتا، يعني عندنا X و Y و Z، هادي تساوي لنا هنا. إذا عندنا ناقص 1، ال X غتكون عندنا ناقص 1، وال Y هي 1، وال Z هي 2، ولكن هنا زائد t، وهنا عندنا 0، وهنا زائد t. إذا هي اللي عندنا 1 0 1. إذا هذه عندنا 1 0 1 كتساوي لنا. إذا عندنا ناقص 1، إلا خدينا النقطة C عندنا هي ناقص 1. إذا هاد النقطة C، ها C حيث t تنتمي إلى R. إذا عندنا هانتوما عندنا دابا هاد النقطة C الإحداثيات ديالها هي ناقص 1 1 2. إذا كنكتبو النقطة C هنا وناقص 1 1 و2، وكناخدو هاد الجداء المتجهة يعني موجهة هاد المنظمية، كناخدو هاد النقطة المنظمية ديال باء. قال لك بين أن المستقيم دلتا مماس للفلكة S، بين أن المستقيم دلتا مماس للفلكة S. إذا هو مماس للفلكة S في النقطة D، يعني في هذه النقطة D. وغادي نحدو الإحداثيات ديال هذه النقطة D. إذا غنبينو بأن المستقيم دلتا هو مماس للفلكة. وغادي نبينو كذلك في النقطة D. إذا أشنو عندنا؟ عندنا S، ان عندنا الفلكة S. اشنو كتساوي لنا هاد الفلكة S؟ عندنا الفلكة S عندنا x ناقص واحد الكل أس اثنان زائد y ناقص واحد الكل أس اثنان زائد z ناقص جوج الكل أس اثنان كتساوي لنا جوج. هادي اللي حددنا. يعني هاد ال x غنعوضوها بالتمثيل ديالها. إذا عندنا هنا x كتساوي ناقص واحد زائد t. إذا هاد x غنعوضوها بشحال عندها؟ إذا عندها ناقص واحد زائد t ناقص واحد، هادي الكل أس اثنان، زائد ال y عندنا هي واحد، واحد ناقص واحد الكل أس اثنان، زائد z نعوضوها كذلك بالقيمة ديالها هي جوج زائد t، جوج زائد t ناقص جوج الكل أس اثنان كتساوي لنا جوج. إذا عندنا هنا ناقص واحد ناقص هي ناقص جوج، يعني غادي نديرو t ناقص جوج الكل أس اثنان، واحد ناقص واحد هي zéro، إذا مشات zéro أس اثنان هي zéro، زائد جوج ناقص جوج هي zéro، بقاتلنا هنا t أس اثنان كتساوي لنا جوج، وجوج غنديوها للطرف الآخر ناقص جوج كتساوي لنا zéro. إذا هادي شنو تعطينا؟ t أس اثنان عندنا هي t أس اثنان ناقص t زائد جوج أس جوج اللي هي أربعة، زائد أربعة ها هي، زائد t أس اثنان ناقص جوج كتساوي لنا zéro. إذا عندنا هنا جوج ديال deux t، deux t أس اثنان، عندنا هنا ناقص أربعة t، وعندنا هنا أربعة زائد أربعة، وعندنا هنا ناقص جوج، يعني أربعة ناقص جوج هي زائد جوج كتساوي لنا zéro. إذا نعملو بالجوج، إذا نعملو هنا بالجوج، عندنا هنا جوج جوج جوج، إذا نتعملو بالجوج، جوج عامل ل t ناقص جوج ناقص جوج t ناقص جوج t زائد واحد كيساوي لنا zéro. إذا هذه هي جوج عامل ل t ناقص واحد الكل أس اثنان كتساوي لنا zéro. إذا t إما كتساوي لنا واحد أو إذا t ناقص واحد كتساوي لنا zéro، إذا t كتساوي لنا واحد. إذا دلتا مماس، إذا دلتا مماس، إذا دلتا مماس للفلكة في النقطة لفلكة S في النقطة D، ونحددو الإحداثية ديال D. إذا D كتساوي لنا x y و z، عندنا x هي ناقص واحد زائد واحد، وعندنا ال y هي واحد، وعندنا z هي جوج زائد واحد. إذا D، إذا هاد D غتساوي لنا الإحداثيات ديالها هي واحد، هي zéro، عندنا هنا zéro zéro واحد ثلاثة، zéro واحد، واحد ناقص واحد هي zéro واحد ثلاثة، وهذه هي ثلاثة، إذا zéro واحد ثلاثة. قلنا احسب الجداء السلمي، احسب الجداء السلمي يعني AC i plus k، ثم استنتج المسافة، ثم استنتج المسافة D ديال A مستوى A ومستوى دلتا. إذا عندنا، إذا هنا لدينا AC، لدينا هذا المستوى AC، متجه AC، لدينا متجه AC هي ناقص واحد zéro واحد. إذا AC، إلا بغينا AC المتجهة AC IK زائد IK، اش كتساوينا؟ كتساوينا هي AC مضروبة، إذا مضروبة في الجداء المتجهي ديال AB fois AC، هي اللي عندنا -1 -1 زائد 0 زائد 1 اللي كتساوي لنا 0. يعني بما أن هاد AC مضروبة I plus K كتساوي لنا 0، بما أنها كتساوي لنا هنا 0، فإن شنو عندنا؟ فإن AC مالها؟ AC عمودية على الجداء المتجهة AB AC. فين؟ في النقطة C، في هاد النقطة C. وبالتالي فنستنتج أن المسافة D ديال A ديال دلتا، مستوى دلتا، كتساوي لنا AC، كتساوي لنا جداء الجذر ديال 1 زائد 0 زائد 1، يساوي لنا جذر 2. إذا C، بما أن C تنتمي إلى دلتا، فإن AC، فإن مستقيم AC عمودي أو AC. إذا هنا نكون قد أنهينا. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة.